السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ الصحة لاباس ان شاء الله يا ربي. تكونوا كتشوفوا هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال ديالكم. ما عرفتش هذا الفيديو واش غادي يعجبكم ولا ما غاديش يعجبكم، واش جا في وقته ولا ماشي في وقته. اش غنقول لكم؟ اليوم جيت نبارطاجي معكم هذا الفيديو، هذا cake roulé اللي عملنا بالجبن والجبن كريمي، بجبن كريمي وكريمه ديال اللوتوس وتا كيكس ديال اللوتوس. المهم غنخليكم في هذا الفيديو هذا تشوفوا. ما صورتش معكم الجينواز حيت الجينواز معروف ما فيهش شي حاجه، صورت معكم غير الكريمة ديالو والتزيين ديالو كلشي. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم بزاف. المهم هانتوما في الفيديو وردوا عليا في التعاليق. شكرا لكم بزاف، القناة les abonnés ديالها بداو كيطلعوا شوية بشويه، شكرا لكم بزاف. المهم الحشوه كنحتاجوا علبة ديال الجبن الكريمي وثلاثة د المعالق ديال كريمة د اللوتس. هنايا كنت غادي نعملو جوج ديال cake roulé، على داكشي عملنا هاد جوج ديال بواطات ديال الجبن كريمي. حق اللي غادي يعمل وحده يعمل غير اللي يعمل واحد الكيك يعمل غير واحد الجبن، واحد لاطه ديال الجبن، بواطه ماشي لاطه، بواطه. وهنايا كذلك عندي كمية مضاعفه ديال كريمة اللوتس، وغادي نطربوها في الطرب مزيان. هيا طربنا هولالا بوحديتا، هيا طيب طربنا عفوا طربنا هولالا بوحديتا، ومن بعد عاد زدنا عليها الكريمة ديال الجبن وديال جبن وكريمه اللوتس، وعاد نزيدو نطربوهم مرة ثانية بحق ماشي بزاف. هنايا غادي نعملو جينواز فوق الزيف اولا الفوطه مفزكه والسكر، كنرشوا عليها السكر، وعاد كنعملوها حيت من الاحسن تكون فازكه. وهنايا غادي نعملو اول طبقه وهي بالكريمه، كريمة ديال اللوتس. من بعد غادي نفتتو هاد الكيكس ديال اللوتس، ما عرفتش واش كيظهر لكم تما ولا ما كيظهركمش ديك النوع هذاك. المهم نتوما اي نوع بغيتو، هنريس، ماريا، اللي عندكم موجود. حق حنايا من الاساس ديالها عملناه بهاد الكيكس د لوتس. غادي نرشو الطبقة الثانية وهي بكيكس اولا البسكوي. كتجي غزاله غزاله غزاله، غير جربوها والله العظيم جربوها. ولا بغيتوني نعمل لكم فيديو بالجينواز ما عنديش مشكل، المهم نصوركم فيديو ديال الجينواز. هاد الطرطه هادي مثلا هدا في العشية، ولا عندكم شي عيد ميلاد، ولا محتفلين مع بعضياتكم، ولا اي حاجة كتوجد دغيا ما كتعطلش. واللي ما عندوش هاد الكريمة هادي مثلا يمكن لك تعملها غير بهولاله، طلع هولاله مزيان وتعدلها غير كريمة ديال هولاله. المهم اللي موجود الانسان يعملو. هذه الطبقة الثانية ديال الكريمة. ومن بعد نعدلو واحد الخط غليظ بالكراميل، الكراميل ماشي الكراميل العادي، الكراميل اللي كيتعدل بالزبده باش كيجي فيه داك اللوغو ديال الملوحيه، كتجي مزيونه. هيا خط غليظ غادي يجي. واللي ما عندوش هاد الكراميل هذا ولا ما قدرش يعدلو ولا ما شراهش، يعمل ديك كاكاويت، هذاك كاكاويت يذوبو شوية ويعدلو بهاد الطريقة هذه، تا كاكاويت كيجي مزيون. دابا غادي نلويو بديك الفوطه حيت كتسهل علينا المأموريه صراحة ملي كنلويوها بالفوطه. كتلوى دغيا، وغندخلوها في ديك الساعه. ندخلوها اذا كنا مستعجلين، يعني الوقت ما عندناش، غنعملوها في الفريغو فوقي، يعني في الثلج واحد ربع ساعة حتى ثلث ساعه. كان عندنا الوقت في يدنا نعملوها نتاحت، يعني في الثلاجة عاديه. يعني مثلا عندنا واحد 2 ساعات في يدنا ولا 3، نعملوها في الثلاجة عادي. دابا.